قبل ما نبدأ الفيلم ما تنساش اللايك والاشتراك عشان انزلكم افلام اكتر، ويلا بينا. الفيلم بيبدأ في جزيرة موجودة في اليابان جوه سجن، والجنود بيحرسوا مخلوق اسمه شادو اللي كان محبوس في حالة تجميد لمدة 50 سنة. وبينما هو نايم بيفتكر صديقته ماريا، وفجأة الأجهزة بتسجل نبض قلب قوي، والجنود يكتشفوا ان النظام كله اتهكر. وبعد لحظات شادو بيصحى ويفجر غرفة الاحتجاز ويقضي على كل الجنود بقوة غريبة وقدرته على الانتقال اللحظي، وبعدها يهرب لمدينة طوكيو. في نفس الوقت في جرين هيلز كان سونيك وتيلز وناكلز عاملين سباق عشان يعرفوا مين الأسرع، لكن سونيك بيتخدع بخدع هولوجرام، ولما يرجع يلاقي أصحابه وتوم ومادي عاملين له حفلة احتفال بذكرى أول يوم وصل فيه للأرض. وبعد الحفلة سونيك يروح مع توم للمغارة اللي كان عايش فيها زمان، ويشوف رسمة لون كلو ويعترف إنه لسه مفتقدها، ويسأل توم إذا كانت هتبقى فخورة بيه، فيطمنه ويقول له إنه عمره ما اتغير رغم كل اللي مر بيه. في الناحية التانية شادو بيمشي في شوارع طوكيو، ولما يشوف تاريخ يكتشف انه كان محبوس 50 سنة كاملة، وفجأة مجموعة مرتزقة بيتحاصروا بالأسلحة لكنه بيهزمهم بكل سهولة. وخلال الاحتفال في جرين هيلز توصل مروحية تنزل منها المديرة روكويل وتبلغ فريق سونيك ان في كارثة حصلت في طوكيو، وان القائد والترز طالب مساعدتهم فورا، فيوافقوا يروحوا معاها لليابان. اول ما يوصلوا يلاقوا المدينة مدمرة بسبب شادو، وبعد لحظات يظهر قدامهم وناكلز يهاجموا لكنه بيهزموا بسهولة، وبعدها سونيك يحاول يوقفه لكنه يخسر هو كمان، ويكتشفوا ان شادو سريع وقوي بشكل مرعب، وبعدها يهرب بدراجته وسونيك يجري وراه، لكن شادو يطلق عليه النار ويقدر يختفي. في النهاية بعدها يلتقوا بالقائد والترز اللي يشرح لهم ان شادو وصل الارض داخل ميزك، وانه بيملك طاقة كايوس الخطيرة، ولما العلماء حاولوا يدرسوه حصل انفجار ضخم واتقفل المشروع واتسجن العالم المسؤول عنه. لكن فجأة طائرات إجمان تهاجم المكان ويصاب والترز إصابة قاتلة، وقبل ما يموت يسلم سونيك بطاقة سرية تخص سلاح خطير تابع لمنظمة جان، وبعدها يظهر شخص غامض على دراجة وينقذهم من الطائرات قبل ما يختفي. بينما روكويل تفتكر إن فريق سونيك هو اللي سرق البطاقة. الفريق يطارد الشخص الغامض ويكتشفوا إنه العميل ستون، واللي يبلغهم إن لا هو ولا الدكتور إيفو روبوتنيك ليهم علاقة بهروب شادو، وبعدها ياخدهم لمكان روبوتنيك اللي كان عايش في اكتئاب بعد آخر هزيمة. ولما سونيك يديله واحدة من أشواكه يوافق يتحالف معاهم عشان يوقفوا شادو. في نفس الوقت رجع شادو للمعمل القديم اللي اتربى فيه، وهناك لقى الحذاء الخاص بماريا وافتكر الأيام اللي كانوا بيقضوها مع بعض. ولما كان غرقان في ذكرياته ظهر البروفيسور جيرالد روبوتنيك العالم اللي صنعه، وأكد له إن الوقت جه ينتقموا من كل اللي كانوا السبب في موت ماريا. بعدها وصل سونيك وفريقه للمعمل، لكن شادو قدر يمسكهم كلهم ما عدا إيفو، وهناك عرف إيفو إن جيرالد هو جده الحقيقي، وفرح جدا لأنه أخيرا لقى فرد من عيلته لسه عايش. وبعدها ربطوا سونيك وتيلز وناكلز، وكشف جيرالد إنه هو اللي خطط لهروب شادو، وإنه كمان المسؤول عن مقتل القائد والترز. جيرالد شرح خطته وقال إنه محتاج البطاقة السرية تانية عشان يشغل سلاح اسمه إكليبس كانون، وهو سلاح مدمر بيشتغل بطاقة الكايوس ويقدر يدمر كوكب الأرض كله. وبعد ما خد شادو البطاقة اللي كانت مع سونيك شغلوا ثقب أسود عشان يدمروا المعمل بالكامل، لكن الفريق قدر يهرب باستخدام إحدى الحلقات قبل ما المكان ينهار. بعدها أخد إيفو جده لمعمله وقعدوا يقضوا وقت مع بعض داخل محاكاة افتراضية عشان يعوضوا السنين اللي فاتت. لكن العميل ستون بدأ يحس إن إيفو بقى مهمله بعد ما لقى جده فيه. جرين هيلز رجع سونيك وأصحابه عند توم ومادي وطلب منهم يساعدوهم في المهمة الجديدة، لأن هدف شادو وجيرالد بقى مقر منظمة جان في لندن، وهناك لازم يوقفوا تشغيل سلاح إكليبس كانون قبل ما يشتغلوا. لما وصلوا لندن تنكر توم ومادي في شخصيتين مختلفتين ودخلوا المقر، بينما تيلز اخترق النظام الإلكتروني وعطل الدرع الواقي عشان يسمح لسونيك يدخل. لكن أول ما وصلوا لغرفة البطاقة اكتشفوا إن إيفو وجيرالد سبقوهم ووصلوا قبلهم مستخدمين بدلات متطورة، وقبل ما أي حد يقدر ياخد البطاقة ظهرت روكويل وغيرت الجاذبية داخل الغرفة وخلى الجنود يهاجموا الجميع. وفي اللحظة المناسبة اقتحم ناكلز المكان لكنه كسر جهاز التحكم في الجاذبية، فتحولت الغرفة لفوضى كاملة. ورغم الفوضى قدرت روكويل تمسك البطاقة وتهرب، لكن توم تنكر في شكل القائد والترز وخدعها لحد ما سلمته البطاقة. وبمجرد ما أخبر الفريق إنه نجح ظهر شادو فجأة وافتكر إن توم هو والترز الحقيقي، فضربوا ضربة قوية وقعته فاقد الوعي وخد
البطاقة وهرب بيها. سونيك جرى بسرعة ناحية توم وهو مرعوب عليه، والمشهد ده رجع لشادو آخر لحظاته مع ماريا، وبعدها سلم شادو البطاقة لجيرالد وإيفو بينما مادي أخد توم للمستشفى. اللي حصل مع توم خلى سونيك يغضب لأول مرة بالشكل ده، وقرر ينتقم من شادو مهما كان تمن، فطلب من ناكلز حجر الماستر إيميرالد عشان يتحول لسوبر سونيك، لكن ناكلز رفض لأنه أقسم يحميه. ولما حاول تيلز يهديهم وافق ناكلز في النهاية وقال إن ويد هو اللي بيحتفظ بالحجر، فراح له سونيك وخده منه استعدادا للمواجهة الأخيرة. في نفس الوقت رفع جيرالد وإيفو سلاح إكليبس كانون من نهر تايمز وأطلقوه ناحية الفضاء، لكن إيفو اتصدم لما عرف إن خطة جده مش السيطرة على العالم زي ما كان فاكر، لكن تدمير الأرض بالكامل. وفي نفس اللحظة بنشوف الحقيقة اللي حصلت زمان لما قوات جان هاجمت المعمل عشان تتخلص من شادو، لكن أثناء الهجوم طلقة طائشة أصابت ماريا وتسببت في موتها. ومن يومها جيرالد وشادو قرروا ينتقموا من البشرية كلها. بعدها يتحول سونيك لسوبر سونيك باستخدام الماستر إيميرالد وينطلق بسرعة هائلة لحد ما يوصل لشادو وتبدأ بينهم أقوى معركة في الفيلم. وبعد قتال عنيف يوصلوا للقمر وسونيك يكون على وشك يقتل شادو، لكنه يتراجع في آخر لحظة ويفتكر إن الانتقام عمره ما كان طريق. سونيك يحكي لشادو عن فقدانه لللونج كلو ويقول له إنه حاسس بنفس ألمه، لكن الانتقام مش هيرجع ماريا أبدا. وكلامه يخلي شادو يراجع نفسه ويقرر يوقف الحرب ويتعاون معاه لإنقاذ الأرض. وفي نفس الوقت جيرالد يعترف لإيفو إنه عمره ما اعتبره زي ماريا، وده يخلي إيفو ينقلب عليه ويحاول يقتله، لكن تيلز وناكلز يوصلوا في الوقت المناسب ويساعدوه، وبعدها يستخدم إيفو شوكة سونيك المشحونة بطاقة الكايوس ويقضي على جيرالد نهائي. بعدها يحاول إيفو وتيلز وناكلز يغيروا مسار إكليبس كانون، بينما سونيك وشادو يستخدموا قوة الكايوس لإيقاف الانفجار، وفعلا ينجحوا في إباس السلاح عن الأرض لكنه يصيب القمر بدل منها. وبعد انتهاء المواجهة يفقد سونيك وعيه ويبدأ يسقط ناحية الأرض، ويحاول تيلز ينقذه لكنه يفقد وعيه هو كمان، لكن ناكلز يقدر ينقذهم الاثنين. ولما سونيك يفوق يعتذر لأصحابه لأنه سابهم بسبب غضبه، لكن تيلز وناكلز يسامحوه ويأكدوا إنهم فريق واحد. في نفس الوقت يبدأ قلب إكليبس كانون ينهار، وإيفو يقرر يضحي بنفسه مع شادو عشان يبعدوا السلاح عن الأرض، وقبل النهاية يبعت آخر رسالة للعميل ستون ويشكره على وفائه ويعترف إنه كان أقرب تصديق ليه. بعد انتهاء كل شيء يرجع الأبطال لجرين هيلز بعد تعافي توم من إصابته، ويقرر سونيك وتيلز وناكلز يعملوا سباق جديد عشان يعرفوا أخيرا مين الأسرع بينهم، وبهذا تنتهي أحداث الفيلم.